Salam, j'espère que vous allez bien, j'espère que نهار ديالكم كيدوز مزيان. الوغ هاد لا فيديو سبيسيال على الباك ديال هاد العام، باك 2020، الناس اللي عندهم الباك. بزاف ديال لي ميساج وصلوني في انستغرام على لي فيديو اللي حطيت العام اللي فات على الباك المدارس، لكن نتو باقي ما شفتوهمش، راه غتلقاوهم في ماشين يقدروا ينفعوكم بزاف. قلت علاش لا ما نعاودش ندير دي فيديو على الباك هاد العام نعاونكم. لا قديت نعاونكم سا مو فورا انورميمون بليزير. حتى نتوما عندكم شي اسئله ولا شي مواضيع بغيتو نهضر عليهم متعلقه بالباك، خليهم ليا في لي كومونتير. ما تنسوش اوسي تابوناو، لايكيو، ما تنسوش تبارطاجي مع صحابكم. غادي نحاول نحط بزاف ديال لي فيديو على الباك. دابا بلا ما نتعطلوا نبداو. اول حاجه بغيت نهضر عليها هي الباك هاد العام. عارفه باللي مع هاد لا سيتوياسيون وهاد الوباء اللي كاين، هاد العام غادي يكون الباك مختلف على الاعوام الاخرين. عارفه وسي بلي هادشي خلعكم بزاف. كتسمعوا ناري هاد الباك عم الله كي غيكون هاد العام، ناري ما عرفتش غيحطوا لينا، ناري واخا نجبدوا الكتاب ما نعرفوش نجاوبوه، ناري كتسمعوا بزاف ديال الحوايج وكلشي مخربق. واصلا هاد لا سيتوياسيون شويه صعيبه وجديده علينا كاملين، ولكن راه ما خصكمش تخلعوا، حيت الا تخلعتي وبقيتي كتسمع لداك الهضره راه غادي تفشل قبل ما تبدا. الوغ كو نو، اول حاجه مهمه بزاف قبل من القرايه، قبل من لا بريباراسيون، هي المورال. الا كان المورال ديالك مزيان غادي اوتوماتيكمون هذيك لا بريباراسيون غادي تتبع. ولكن الا كان المورال ديالك خايب راه ما غادي تقدر دير والو، غادي تبلوكا، غادي تبقى تبكى حتى تلقى الوقيته ديال الباك جات وما درتي والو. دونك اول حاجه بغيتكم ديروها هي ما تبقاوش تسمعوا لداك الهضره اللي كدور، داك الهضره ديال لا ما عرفتش كيتحط هاد العام باك، ناري غيصعبوا معاهم، ناري ما عرفتش كي غيكون. حاولوا تبعدوا على هادشي كامل. اوسي حاولوا تبعدوا على داك الناس اللي دارين بكم ولا صحابكم اللي تيبقاو يخلعوا فيكم. انا شنو رابيل الوقيته اللي كان عندي الباك ما بقيتش كنهضر مع دوك الناس اللي فيما كتهضر معاك كيقول لك ناري مازال ما وجدت والو، ناري ما درت والو، ناري سمعت هادي. لا، نتوما في هاد الوقيته ما محتاجينش للستريس، ما محتاجينش للطاقه السلبيه. بعدوا على اي واحد واي حاجه غادي تبرزطكم ولا غادي تخلعكم. باش المورال ديالكم يكون مزيان، بالعكس بلاص ما تركزوا على داكشي كامل اللي خايب، ركزوا على داكشي اللي زوين. حيت هاد الباك هاد العام سبيسيال مي بطريقه زوينه. علاش؟ جوج حوايج. اول حاجه زادوكم الوقت، ثاني حاجه نقصوا لكم الدروس. انا لا جاوني في الوقيته ديال الباك ديالي وقالوا لي غادي نزيدوك شهر غادي نحيدوا لك الدروس ديال السيمستر الثاني كامل، غادي نفرح. دونك حتى نتوما خصكم تكونوا فرحانين، خصكم تركزوا على هاد الحوايج اللي مزيانين اللي خاصكم تستغلوا باش يموتيفيكم. ماشي تبقى تفكر في داكشي اللي خايب وتسمع داك الهضره اللي ما غتنفع بوالو، اللي كل عام حتى حنا كنسمعوها، ناري الباك هاد العام يحطوا فيه شي درس ما كاينش وداكشي كامل. لا، وكلنا دزنا، ما تبقاوش تسمعوا لهذيك الهضره. وبالعكس ركزوا على ان زادوكم الوقت يعني انكم غتقدروا تبريباريو اكثر وغتقدروا تخدموا اكثر. نقصوا لكم الدروس ديال الدوزيام سيمستر كامل، ماشي درس ماشي جوج، نقصوا لكم بزاف ديال الدروس. راه انا كنقول لكم سعداتكم، فريمون سعداتكم. هاد العام ان شاء الله الباك غادي يكون سبيسيال مي بطريقه زوينه. هادشي اللي بغيتكم، ما بغيتكم تخرجوا من هاد لا فيديو تيكون المورال ديالكم مزيان، وبقاو تركزوا على النقط الايجابيه في هاد العام. ان هاد العام هادشي غيكون مختلف عادي، وقع شحال من حاجه، سي تو طافي نورمال، ولكن ركزوا على داكشي اللي زوين. الوقت اللي عندكم بزاف باش توجدوا، والدروس اللي ناقصينكم، هكا المورال ديالك غادي يكون مزيان، هكا غادي يقدر توجد من بعد. دابا صافي، جيسبر المورال ديالكم يكون مزيان. واخا المورال ديالنا مزيان دابا، مركزين على داكشي اللي زوين، داكشي ايجابي، وغنبعدوا على اي حاجه سلبيه ونيجاتيف. ولكن واش باقي الوقت؟ اش غادي ندير دابا باش غادي نبدا؟ ما بقاش الوقت. المهم دوك الاسئله كاملين اللي كيدوروا لكم في راسكم، اللي حتى انا كانوا كيدوروا ليا في راسي الوقيته ديال الباك، كنقول ناري ما بقاش الوقت، ناري بنادم شوفي فين وصل، ناري بنادم سالا وانا باقي ما بديت. هنايا جيت باش نغاسوريكم، نعاود لكم ليكسبيريونس ديالي بيرسونيل اللي عاودتها العام اللي فات، بزاف استفدوا منها، بزاف موتيفاتهم. الوغ انا غتكونوا كتسمعوا بزاف من هاد لي زيكسبيريونس في الشهر الاخر. فريمون باقي شهر، قلت عندك دو شوا، يا غادي تخلعي غتبقاي تقولي ناري والوقت كيدوز ونهار مورا نهار حتى غادي نلقى جا الباك وما درت والو، يا هذاك الشهر غادي نتقاتل معاه باش ما كان وغادي نكمل الدروس ديالي وغادي ندير داكشي كامل اللي بغيت ندير. كانوا عندي دو شوا، وكلكم
بحال اللي انا مشيت لهداك لو شوا الثاني، قلت واخا تقاتلي واخا ما تعرف اش ديري غادي تكملي البروغرام ديالك، غادي تقراي وغادي تكملي داكشي كامل. دونك حتى نتوما ما تشوفوش لا ما كاينش الوقت لا ما كاينش، تقدر تبقى تقول هاد الهضره اليوم غدا بعد غدا عادي، وغادي يجي الباك وغتلقى راسك ضيعتي كلشي. الوغ كو تقدر هاد النهار وغدا وبعد غدا كل نهار تستغلو، كل ساعه كل دقيقه تستغلها. الا بغيتي هاد الباك خاصك تقاتل عليه، خاصك تخدم، حيت قلتها وكنقولها ديما الباك كيساوي الخدمه. لا خدمتي غادي تجيبو، لا ما خدمتيش ما غاديش تجيب الباك ديالك. الباك كيساوي الخدمه، لا خدمتي كون متاكد ان شاء الله غادي تجيب مزيان، ان شاء الله ربي غادي يسهل عليك. هذه واحد الحاجه كنت كتقولها ليا ماما بزاف، حيت في الباك كنت مخلوعه، كنت كنقولها ماما وتخليني نخدم وما نجيبش، كتقول لي لا بنتي لا خدمتي غادي تجيبي. اي افيكتيفمون كنقولها لكم دابا كاملين، لا خدمتي غادي تجيب. داكشي علاش ما تبقاوش تقولوا ما عنديش الوقت، ما عرفتش اش غندير، ما عرفتش باش نبدا. داكشي كامل حيدو مع داك الطاقه السلبيه اللي حيدنا، حيدو كلشي وقول عندي دو شوا، واحد نبقى جالس كنتبكى، جوج غادي نوض نخدم وغادي تنوض تخدم. خاصك تنوض تخدم، لا بغيتي هاد الباك، لا بغيتي تنجح، لا بغيتي تفرح، لا بغيتي تحل راسك ابواب في المستقبل، لا بغيتي تدخل داك المدرسه اللي بغيتي تبني مستقبلك، خاصك الباك. الباك واحد الحاجه مهمه، داكشي علاش خاصكم تخدموا هكا. بقاو تفكروا نتا موتيفي راسك براسك، ما تفشلش راسك، ما تبقاش تعطي راسك الهضره اللي خايبه، لا ما غنديرش، لا ما مشى عليا الوقت، لا ما عرفتش. لا داكشي كامل ما عندكم ما ديروا به، بالعكس موتيفيو راسكم براسكم. باقي عندك الوقت، كل نهار فيه 24 ساعه، لا استغليتي كل نهار كيما خاصك تستغلو راه غادي يكفيك الوقت بزاف، وغادي دير داكشي كامل اللي بغيتي، وغادي يشات لك الوقت. قلت لكم انا الشهر الاخر قلت كلشي غادي تنساي، غتبعدي على كلشي، حطيت التليفون، حطيت البيسي، كلشي بعدتو عليا، وشديت واحد الطابله قلت غادي ديري هادشي وهادشي وهادشي. المهم بروغرامي داكشي اللي غادي ندير، بقيت كنخدم فريمون، كنت كنخدم من الصباح حتى الليل، وكان جات داك الوقيته في رمضان وكانت صعيبه، وكنت كنبقى سهرانه حتى الصباح وكنبقى مقاتله، وبقوه ما انا موتيفي. ما كنتش كنبغي الناس، ما كنتش كنقدر النعاس، واخا النعاس مهم، ما خصكمش ديروا هذوك لي نوي بلانش وتسهروا بالليل باش حتى الصحه ديالكم تهلاو فيها، ولكن كنت بقوه ما انا موتيفي، بقوه ما باغي نخدم ونكمل، ما كنتش كيجيني النعاس. بقيت حتى كملت كلشي اللي بغيت، خدمت الوطنيات كامل اللي بغيت، وقبل ما يجي الوطني لقيت راسي ساليت. تما تصدمت في راسي، قلت ناري ساليتي الوغ كو يلاه كنتي كتقولي ما كافيكش الوقت. هاد القصه ديالي وهاد ليكسبيريونس اللي بغيتكم نتوما تستافدوا منها. ما تقولش لا ما كاينش الوقت، لا ما عرفتش غندير، لا مشى عليا الوقت، لا الناس وصلوا. لا، ركز على راسك وحط واحد الهدف قدامك وقول غادي نوصل ليه وغادي توصل ليه ان شاء الله. دابا حيدوا عليكم الهضره كامله اللي ما مزياناش، حيدوا عليكم داك الهضره نيجاتيف، وثقوا في راسكم وحطوا قدامكم الهدف ديال بغيت نخدم وبغيت نجيب الباك هاد العام، وان شاء الله غادي نجيب الباك هاد العام. دابا نفسيا مزيان، اوني موتيفي، حاطين قدامنا الهدف، بغينا ان شاء الله وغادي نتقاتلوا باش نوصلوا لداكشي اللي بغينا، وغادي نخدموا. باقي عندنا الوقت، باقي غادي نستغلوا الوقت ديالنا، ولكن كيفاش؟ هنا غادي نعطيكم جوج حوايج مهمين. اول حاجه نظموا الوقت ديالكم، وثاني حاجه الخدمه. غادي نبداو باول حاجه، هي انكم تنظموا الوقت ديالكم. ما ديروش هذاك الغلط ديال كتنوض كتقول انا اليوم، كتقول في راسك انا اليوم غادي نخدم واحد الحاجه. لا، خاص يكون عندك ان بلانينغ، خاص يكون عندك شي حاجه مكتوبه، حيت داكشي ملي كتكتبو كتبقى تشوفو، عقلك كيبقى يتفكرو كتنوض تخدم. اما ملي كتخلي غير في راسك وما عارفش ومخربق، ما كتبقى تضيع بزاف ديال الوقت غير باش تفكر اش خاصك دير. الوغ كو لا، ديروا ان بلانينغ. سوا مثلا دير اليوم غادي نقرا هاد الماده وهاد الماده، ولا كاع قديتي دير مثلا من هاد الوقت لهاد الوقت غادي نقرا هاد الماده، من هاد الوقت لهاد الوقت غادي نقرا هاد الماده. يكون داكشي زعما سبيسيفيك، داكشي يكون محدد باش تكون عارف اليوم اش غادي دير، اليوم اش خاصك دير. ما خاصك مثلا تكمل اليوم تكون كملتي هاد الحاجه وهاد الحاجه، وغدا ان شاء الله غدير هادي وهادي. يكون داكشي مبلانيفي، مقاد الوقت ديالك، عارفه اش خاصك دير. ما تغلطوش وتبداو خدامين غير هكاك، لا ديما يكون ان بلانينغ باش هكا في الاخر ديال النهار غتعرف راسك اش درتي اش ما درتيش، اش باقي خاصك دير، اي اون ميم طون تبقى حاضي الوقت. حيت ما خصكمش تنساو كو راه خصنا نردوا البال الوقت، اي اون ميم طون بداك الوقت اللي عندنا غادي نفرقوا داكشي اللي خاصنا نديرو. دونك اورغانيزيفو مزيان، واحد الورقه يكون فيها ان بلانينغ ديال اش خاصكم ديروا، اي اون ميم طون تردوا البال الوقت. الوغ اول حاجه قلت لكم اورغانيزيفو،
يكون عندكم ان بلانينغ ضروري، وفي الاخر ديال النهار كتشيكيو درت هادي ما درت هادي غنديرها لغدا، هادي غنخليها. مهم ان بلانينغ باش حتى انت وخليه قدامك باش تبقى تشوفو وتفكر انا خصك دير هادي وخصك دير هادي، حتى عقلك تيبقى فايق معاك، تيبقى عارف اش خاصو يدير. ثاني حاجه الخدمه. هادي غادي نقولها لكم، نبقى نعاود نقولها لكم، خاصكم تخدموا. راه حتى حاجه ما كتجي هكاك في هاد الدنيا منهم الباك. لا بغيتي الباك ديالك خاصك تخدم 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 تخدم. انا بحال اللي قلت لكم جو مو رابيل كنت كنخدم نهار كامل، كنبقى نخدم هادي وهادي، مي جو دي با انكم فورسيو على راسكم، ولكن خدموا. الا كنتي موتيفي بزاف غادي تخدم، غتقول غندير هادي وندير هادي ومورا غندير هادي، كتولي بالعكس انت كتستمتع بداك الخدمه وداك القرايه اللي كتقرا، حيت عارف ان عندك واحد الهدف قدامك زوين بغيتي توصل ليه. ديما فيما تعياو تفكر علاش كدير هادشي، تفكر هذاك الهدف اللي قدامك. بغيتي الباك ديالك باش دير هادي، باش تدخل هاد المدرسه، باش تفرح والديك، باش تبني مستقبلك، بزاف ديال الحوايج كلها، ومع راسو عارف شنو هما الاهداف ديالو. ديما ملي تعيا حاول تفكر علاش انت كدير داكشي، علاش بديتي. هكا غادي تموتيفي راسك. قد ما تزاد لا موتيفاسيون قد ما غادي تزيد تخدم، حيت لا ما خدمتيش ما غاديش تجيب، لا خدمتي غادي تجيب. هادو هما لي دو كلي اللي غادي نعطيكم. اتقوا فيا. لا كنتو موتيفي، المورال مزيان، قديتو وقتكم، بلانين كلشي مقاداش غنديرش ما غنديرش، خدمتو، كرويومون كلكم غادي تجيبوا الباك. حيت ما كايناش شي حاجه اخرى، ما كايناش شي حاجه غادي تجيكم من بلاصه اخرى. لا كلشي جاي من عندك انت. قديتي وقتك وخدمتي، لو ريزولطا غادي يكون زوين، سويي سور. دونك نظموا الوقت ديالكم وخدموا خدموا خدموا. فيما تعياو، فيما ما تحس براسك مزيان، خذ شويه ديال الوقت، تنفس مزيان، تفكر علاش انت كدير هادشي. ملي غادي تفكر علاش غادي ترجع لك هذيك الطاقه، غادي ترجع لك هذيك لا موتيفاسيون. واحد الحاجه اللي بغيت نهضر عليها مهمه، هو واحد الغلط كنشوف بزاف منكم كيديروا، بزاف كيصيفطوا ليا دي ميساج في انستغرام على هاد لو سوجي. عارفه ان كلكم باغيين تدخلوا لشي مدارس، كلكم كتسولوا مزيان، ولكن ما تعمروش راسكم بزاف بهادشي او بوين كيخليكم تنساو الباك. مزيان باغي تدخل لهاد المدرسه، باغي تسول عليها، هادي واحد الحاجه مزيانه، ولكن الهدف ديالك الاول هو الباك. لا جبتي الباك راه غادي تقدر دير داكشي كامل. ما تبقاوش ما يكونش التركيز ديالكم كامل على المدارس وتنساو اهم حاجه والمفتاح لهادوك لي زيكول اللي هو الباك. ركزوا دابا غير على الباك. شتي نساو كلشي، دير فراسك هدف واحد، خاصني نجيب الباك ديالي باحسن نقطه، حيت اوتوماتيكمون الا جبتي الباك ديالك باحسن نقطه غادي تقدر دوز لي زيكول كامل اللي بغيتي. خلي داك الهدف اللي كنتي قدامك، مثلا بغيتي دير الميديسين، بغيت ندير الميديسين خاصني نخدم، ولكن ما تبقاش تقلب في الميديسين والقرايه كي دايره وداكشي وتنسى انك راه عندك الباك. بزاف كيجوني لي ميساج بحال اللي كتبوا في انستغرام، عفا قولي لنا قرايه في الانسجي كي دايره، ولا قولي لنا قرايه في الميديسين. لا راه هادشي غادي يجي الوقت ديالو وغادي تعرفوا. دابا ما تضيعوش الوقت ديالكم كتسول على شي حاجه باقي جايه. هدف خليه، بغيت ندير هادي، ولكن الهدف الاولي خاصو يكون عندكم، والوحيد اللي خاصو يكون عندكم هو الباك. القرايه ديالك، الدروس الوطنيات، تخدم، تقاد وقتك، صافي. داكشي من بعد غادي تسول وغادي تعرف المدارس وكلشي. ما تضيعوش وقتكم كتسولوا على شي حوايج اخرين، الوغ كو داك الوقت تقدر تستغلوا في القرايه. بحال اللي قلت لكم راه تايم از ماني، بحال اللي كنقولوا اي حاجه، اي وقت ضيعتي راه تقد تستافد فيه حاجه اخرى. ما تضيعوش الوقت ديالكم. داكشي غادي يجي الوقت وغادي تعرف كلشي، وغادي تعرف كيفاش تقيد في المدارس اكسيتيرا، كلشي غادي تعرفوا. بقى حالي داكشي باش ما يفوتكش الوقت، ولكن ما تسولش داكشي وما تعمقش في داكشي بزاف، حيت الهدف الواحد والتركيز ديال كامل خاص يكون على الباك. باش ما نطولش هاد لا فيديو، بغيت نكمل بواحد الحاجه، هي انكم لا بغيتو الباك، لا بغيتو تجيبوا الباك، خاصكم غير تخدموا. ما كايناش شي حاجه اخرى. بحال لي انا جبت الباك ديالي وبزاف الحمد لله جابوا الباك، حتى نتوما تقدروا تجيبوا الباك. ما تخليوش راسكم يعمر بشي افكار غالطين، بالعكس ثق في راسك. راه الباك ماشي شي حاجه، جو سي كو داك العام كتبان لك شي حاجه، ولكن انا دابا باش فت الباك كنقول ان الباك راه ماشي شي حاجه. بالعكس راه الباك راه ساهل، حيت الا خدمتي كتجيب. داكشي بحال المعادله، لا خدمتي كتجيب، لا ما خدمتيش ما غاديش تجيب. بالعكس غادي تشوف ان القرايه في السوبيريور صعاب وكتقول لكم رجعنا للباك. دونك استغلوا الفرصه ديالكم، ما حد باقي عندك الوقت. ما تضيعش هذا الوقت عافاك ومن بعد واحد النهار تقول ندمت علاش ضيعت الوقت ديالي، ندمت علاش ما جبتش الباك ديالي. كلكم تقدروا تجيبوا الباك، كلكم تقدروا تخدموا باش تجيبوا الباك. دونك ما تضيعوش الوقت ديالكم. جيسبر فريمون ان هاد لا فيديو غادي توصلكم، جيسبر ان هاد لا فيديو غادي تموتيفيكم باش تنوضوا تخدموا، حيت باقي الوقت تقدروا تجيبوا الباك ديالكم. راه
انا ثقه فيكم، عارفه بلي الا خدمتي غادي تجيب الباك. ديما تفكروا المعادله، تخدم غادي تجيب الباك. الله يسهل عليكم. قراو قراو قراو. الا عندكم اي سؤال، اي حاجه بغيتو نهضر عليها بخصوص الباك، خليوها ليا في لي كومونتير. حاولوا تبارطاجيو هاد لا فيديو باش توصل لكلشي وكلكم تموتيفاو ان شاء الله كلكم تجيبوا الباك هاد العام. ديما فكروا بايجابيه، ثقوا في راسكم، كلشي ممكن، غادي تجيبوا الباك ديالكم ان شاء الله. ثقوا في راسكم. هاد الباك بالعكس واحد الحاجه اللي خاصكم تستغلوها. ما تنساوش جوج حوايج زادوكم الوقت وحيدوا لكم الدروس. شكون بحالكم. سي تو بور لا فيديو ديال اليوم. نتلاقاو في فيديو جايه ان شاء الله.